يا جماعة اليوم جبت لكم اسهل dessert نجم تعملوه بعد شقان الفطر، اللي هو ساهل وفيهوش برشا مكونات، en plus ما ياخذش برشا من وقتنا. راهو بنين. شوفوا لي امانه الفوندون قداش فوندون من داخل، امان راهو فيه صفة بنة مش عادية، راهي بنة بنة. نودكم ولا نشهيكم؟ هيا بينا. اول حاجة خديت 7 طوابع شوكولا ذوبتهم مع 100 جرام زبدة، خليتهم يذوبوا في عقل عقلهم. بعد زدت عليهم كعبتين عظم، 3 مغارف فرينة مغربلة، 3 مغارف سكر، خلطهم مليح مليح. بعد زدت عليهم شوية بالكل حليب لين تولي لي texture لاهي عاقدة لاهي جارية. ومن بعد دهنت ال moule متاعي بالزبدة وحطيت فيهم الخليطة متاعنا وحطيناهم في ال four مدة 20 دقيقة بالضبط. وشوفوا لي امان قداش طلعوا fondants من داخل، وراهو فيهم صفة بنة مش عادية. امان راهو بنين بنين على الاخر مع قهيوة من بعد شقان الفطر. نودكم ولا نشهيكم؟ فيهم صفة بنة مش عادية، واهم حاجة اللي هي سهلة على الاخر وما تاخذش برشا من وقتنا، خاصة بعد شقان الفطر. نودكم ولا نشهيكم؟ راهو قبل ما تكملوا الفيديو ما تنسوش تخليوا لي like، comment و share. ان شاء الله تكون عجبتكم ونشوفكم ان شاء الله في recette اخرى، و bye bye.